صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا عبد الله، يا باب الرحمة ونجاة الأمة. ما خاب من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أسفي لزينب بنت خير الأنبياء، مأسورة أضحت بأيدي الأدعياء. نادت ومنهل المدامع كالحياة، إنسان عيني يا حسين أخي يا أملي وعقد جماني المنضود، تهمي مدامعها كما تهمي المزون، وتحن إن حنت لحالتها البدون. يا ابن الصفا ومنى وزمزم والركون، ما لي دعوتك لا تجيب ولم تكن. عودتني من قبل ذاك صدودا، أناديك ما يشكي لك نداي، ولا يا تسمع عتابي ونخواي. أنا ظن انقطع وانقطع رجواي، بالله دحكي لي بونتك هاي. بس معذور معذور يا المذبوح عالماي. شنو جواب الحسين؟ يقلها يا يقلها ضهدني السهم بحشاي وسمعنا المصوب ينسقى ماي. والله والماي وين ابوي يتعداي. أنا أوصيش بعيالي ويتاماي، يوم 11 من يحدي الحدا. شو تقول له؟ شو تجاوبه؟ أنا بعين
لباري لك عيال وبروحي لسكت لك أطفال خويا الموت لو يرضى بدالك كان نروح كل احنا فدان اي والله كان نروح كل احنا يا فدان يا إنا لله وإنا إليه راجعون والعاقبة للمتقين. ورد عن سيدنا ومولانا الإمام زين العابدين عليه أفضل الصلاة والسلام أنه قال: واعلم أن الذي بيده خزائن السماوات والأرض أذن لك في الدعاء وتكفل لك بالإجابة وأمرك أن تسأله ليعطيك وتسترحمه فيرحمك ولم يجعل بينك وبينه من يحجبه عنك. الدعاء منشأه الفقر إلى الله تبارك وتعالى. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، سواء عند ثراء مالي، عند وجاهة، عند ملك، عنده إمارة، هو فقير إلى الله، فالجميع يحتاج إلى الله ويفتقر إلى دعائه. وهذا الدعاء هو بحد ذاته عبادة. بمجرد أنت تدعو تعبد الله عز وجل. شلون واحد يصلي، شلون يتصدق، شلون يبر والديه، مجرد يكلم الإنسان ربه إلهي اللهم يا رب، ربي يا رحمن، هذا بحد ذاته عبادة، سواء تحققت الإجابة أم لم تتحقق، أنت تعبد الله تبارك وتعالى. ومن يترك الدعاء مو بس ما يعبد الله، إنما وصفه القرآن بأنه مستكبر. ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. مقابلة الدعاء بالاستكبار. إذا ما دعيت يعني أنت مستكبر. فالدعاء خضوع لله، فقر إلى الله تبارك وتعالى. الدعاء هذا له شرائط حتى تتم الإجابة، وقبل أن أذكر بعض هذه الشروط يجب أن نعلم معنى الاستجابة. شنو معنى الله عز وجل لما يقول ادعوني أستجب لكم؟ وعد. واعلم أن الذي بيده خزائن السماوات والأرض قد أذن لك في الدعاء وتكفل لك بالإجابة. الله أصدق القائلين، حتما يستجيب لك. لكن إيش معنى الاستجابة؟ نحن نفسر الاستجابة بكن فيكون،
يعني بس أدعو رأسا أشوف قدامي. لا، مو هذا. هناك قوانين نعم الله جعلها في هذا الكون. أنت مثلا تدعو الله أن تطير، الله من حكمته لم يجعل للإنسان أن يطير في الهواء دون مركبة. نعم، من ضمن أنواع الإجابة، أو فلنقل أن الإجابة على 3 أنواع. النوع الأول هو التعجيل، وهذا الذي نحن نرغب إليه. بمجرد ندعو نزعل على الله إذا ما عجل لنا بالإجابة، أخرها شوية، لا، لابد تكون هالساعة، هذا تعجيل. لكن هناك نوع آخر من الإجابة هي التأجيل. الله يأجل، يعني الله بالنسبة لنا ونحن بالنسبة إلى الله، إحنا كالطفل الذي بين يدي والديه. إذا الولد قال أبوي أنا أريد الماء الفلاني، ما يصير بعد الأب يستجيب لي ما يقوله الابن، لأن الابن يمكن يضر الماء الآن، ما يصير يستخدم الماء. يقول يا أبوي أنا عطشان، أنا أكاد أموت، مع ذلك الأب يقول أنا أعرف ما يصلحك، هذا الماء ما يصلح لك، أنا يألمني قلبي بس هذا الماء ما يصلح لك. إذن هو أدرى بالمصلحة، يأجله إلى يوم آخر، يقول الآن تفضل وفرنا لك الماء. أو كالمريض بين يدي الطبيب، شوف أنت هذا يشعر بعطش، يشعر بحاجة، يريد شيء يعطوه، الطبيب يقول ما يصلح لك الآن، لين تمر عليك 4-5 أيام، بعد ذلك يصلح لك هذا الشيء. إذن هناك تأجيل، وهناك أمر لا نعلمه، كثير منا لا يعلمه مع أنه متحقق، ألا وهو التبديل. إذن تعجيل وتأجيل وتبديل. شلون تبديل؟ أنت تسأل من الله ولد، لكن الله يعطيك أرض، تقول أنا سألت من الله ولد، هالأرض شلون جاتني، شلون الله حققها ما أدري. أنت تسأل من الله رزق مادي، الله يعطيك وجاهة. تسأل من الله أن الله يوفقك في الوظيفة الفلانية، الله بدل لك شيء آخر. إذن هناك إجابة قطعية، الله يجيب بشكل عاجل أو آجل، أو يبدل لك ما سألته بشيء هو خير منه. هذه الإجابة سواء تعجيل أو تأجيل، نعم، أو تبديل، لها شروط. أول شرط هو المعرفة بالله عز وجل. يجون إلى النبي صلى الله عليه وآله: ما لنا ندعو فلا يستجيب الله لنا؟ قال: أنتم تدعون من لا تعرفوا، ما تعرفون الله حق معرفته، لذلك الله ما يستجيب لكم. نعم، إذا كانت معرفة الإنسان بالله تبارك وتعالى شنو هي؟ معرفة أنه مثلا ما يقدر على الشيء الفلاني، بس الشيء الفلاني ما يقدر. إذن أنت حجمت من معرفتك لله، حجمت من قدرة الله. الله قادر على كل شيء. نعم، ذاك الذي كان على عهد النبي موسى على نبينا وآله وعليه أفضل الصلاة والسلام يسأل، نعم، ويبتهل إلى الله ويبكي، ويمر عليه النبي موسى: أجابك الله؟ قال: لا والله أنا من زمان. قال: يا رب لما لا تجيبه؟ قال: سئله شنو يسألني.
فجاء إليه: ماذا كنت تسأل الله؟ قال: والله أسف على هالحشيش هذا، لو الله ينزل حمارته ويأكل هالحشيش، تأكل هالحشيش. يتخيل أن الله إلى دابة يركب عليها. فإذا كانت هذه المعرفة شلون الله يستجيب له؟ 2، الثقة بالإجابة، أن تثق أن الإجابة بالباب، إذا طرقت فتح لك الباب. بعد هو الله بكيفه يفتح لك ولا، لكن أنت عليك أن تثق أن الإجابة نعم بعد طرق الباب. بعد ما تقول يا رب تثق بالإجابة وتشعر بقلبك أن الله حقق لك الإجابة، لكن لا تعلم هل هي إجابة تعجيل أو تأجيل أو تبديل، لكن تشعر باطمئنان أن الله قد أجاب لك الدعاء. الثقة بالله أمر هام جدا، أن تظن بالله خيرا، دائما أحسن الظن بالله، كما أحسن الله إليك فيما مضى من عمرك يحسن لك فيما بقي. يعني كل واحد منا يراجع الآن حساباته، كم عاش من السنين، نعم، وأحيانا يقول ما أدري شي يصير إلنا مستقبلا من مشاكل، من فقر، من تقليل رزق، من الله أحسن فيما مضى يحسن فيما بقي. اطمئن. الاطمئنان والثقة بالله مهمة. أنا عند ظن عبدي، إن حسنا فحسن، إن خيرا فخير، وإن شرا فشر. يظن بخير أعطي خير، يظن بشر أعطي شر. كذلك الرجل الذي كان على عهد أحد الأنبياء وأوحى الله إلى ذلك النبي: قل لذلك الرجل، قل له: إني جعلت نصف ما تبقى من عمره ضيقا ونصفه الآخر سعة من الرزق. قل له خبره. فذهب إليه وأخبره وقال له: شنو تختار؟ 20 السنة الأولية، باقي 40 سنة عليك الآن، 20 سنة ضيق و20 سنة ساعة، ايش تختار؟ الأولية ساعة والثانية ضيق أو العكس؟ قال: والله عندي أم عيال شاركتني في الحياة وتشاركني، أشاورها. قال: روح شاورها. شاورها: ماذا تقولين؟ قالت: خذ الخير قبل، خل الخير والسعة بالبداية، بعدين الله عز وجل اللي يسوي. جاء ذلك الرجل إلى ذلك النبي: هكذا اخترنا. فعلا بدأت نعم التوسعة عليه في الرزق، وإذا أراضي، أغنام، مواشي، خير. ومضت سنة و10 سنوات إلى أن بدأوا يشدون الحزام مثل ما يقولون، يستعدون لل20 سنة الضيق. خلصت 20 سنة وهم في بحبوحة من العيش. مر يوم، أسبوع، شهر، لا زالت الأمور طيبة والسعة مستمرة. هذا منصف الرجل ما سكت، قال: خلى ما دام ما يدري وما دام نعم ما سألنا النبي احنا نسكت. لا، راح إلى النبي قال له: يا نبي الله، لقد انتهت 20 السنة، الآن احنا نستعد ل20 اللي بيها ضيق. فأوحى الله إليه أن قل لهم: لأنكما أحسنتما الظن بي فإني جعلت 20 الباقي كال20 الماضية سعة. وعاش إلى آخر عمره في سعة من الرزق. يحسن الإنسان الظن بالله، يدعو الله، يثق بالإجابة، أن الله رحيم رؤوف. تقول الرواية أن الله عز وجل يقول: لو سألني
أهل 7 سماوات وأراضين، نعم، وأعطيتهم ما سألوا لم ينقص من خزائني مقدار جناح بعوضة. الله عنده خزائن السماوات والأرض، على بالك بس هو هذا نعمة الله، يعني الأكل والشراب وهذا النور وهذا الصوت؟ لا لا، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وما خفي أعظم من نعم الله تبارك وتعالى. إذن الثقة بالله تبارك وتعالى. ثالثا العمل بما تقتضيه المعرفة، ومن ضمن ذلك أن لا يكون الإنسان ظالما لغيره. الظلم ظلمات، يظلم بحيث يتهمه بتهمة وينتشر بين الناس فلان مسوي وفاعل، هذا ظلم. يقذفه أو يقذف أهله، هذا ظلم. يأخذ أمواله وإن كان الأمور الرسمية وياه مثلا أوراقه وكذا، لكن هو يعرف بقرارة نفسه أن هذا المكان المتر في المتر هذا تبعه مو تبعي، لكن بس لأن الأوراق تشهد لي قلت لا أنا معاي مع الحق. لا، الله يعلم بأنك ظالم مو مظلوم. فإذا دعا الإنسان الظالم، نعم، أو عفوا المظلوم، إذا دعا على ظالمه شو يقول له الله؟ يقول له أنا أستجيب لك دعائك، لكن ترى أنت مثل ما تدعو الآن على من ظلمك، هناك من يدعو عليك لأنك ظلمته. تريدون أجيب هذا وأجيبك اثنينكم؟ نعم، يعني أستجيب دعاء هذا فيك وأستجيب دعاءك فيه، لأنك مظلوم وظالم وذاك مظلوم وظالم. أو أني أؤجلكما ولتسعكما رحمتي. لذلك الإنسان إذا كان ظالم يراجع حساباته، ظالم يومو ظالم. نعم، إذن الأمر الثالث أن يعمل بما تقتضيه المعرفة. رابعا أن لا يتعجل، يعني لا يوسوس للشيطان يقول وين إجابة الله؟ يلا، مثل ما احنا تكلمنا ونتكلم دائما عن هالجائحة هذه كورونا. نعم، المؤمنون صغيرهم كبيرهم ذكرهم أنثاهم الجميع دعوا تحت قبة الحسين عليه السلام، دعوا عند أمير المؤمنين، دعوا عند الإمام الرضا، دعوا في الكعبة، دعوا عند النبي في البقيع، دعوا. زين، وين سنة الآن كاملة ولا زالت الجائحة؟ نعم، ولا زالت أثرها. إبليس يجي يقول يلا نفعكم ربكم، نفعكم إمامكم، نفعتكم كعبتكم. هذول الملحدون هكذا يقولون. الملحدون يقولون وينكم؟ احنا نجاوبهم وين علمكم انتم اللي تقولون العلم بس ينفع من دون الله؟ يلا الآن إلى هاللحظة ما يعرفون حقيقة فيروس كورونا، إلى الآن ما يعرفون حقيقته. كل يوم طلع عليهم بصورة، وإن وجدت هذه اللقاحات ولله الحمد مثلا، زين، ولكن إلى الآن ما عرفوا ما جزموا. وتطلع بعض الآثار، نعم، والظواهر من المصابين عجيبة، وواحد ما تطلع له ولا أثر من الآثار. وين علمكم أنتم؟ نعم، إذن الله لحكمة يؤجل الإجابة، يؤجل الإجابة ويفاجئ العباد بإجابته ورفع هذا الوباء وغير هذا الوباء. يقولون عماد الدين البويهي كان عنده 12,000 جندي، ويحتاجون أكل وشراب وبدلات، ويحتاجون إلى معاش. نعم، سيطر على المكان ما عنده شيء، وطبعا جنوده ما تعطيهم معاشهم وما تعطيهم طعامهم وما تعطيهم لباسهم، ينفرون بعد، ينفرون ما يخلصون في العمل.
اجا عماد الدين البويهي دخل المكان اللي هو القصر اللي احتله، قصر ماكو بشيء، ماكو بشيء، قصر فقط، لا أموال نعم ولا صناديق ولا شيء. فراح استراح، صلى صلاة الليل ودعا الله بالفرج نعم، لأن لا يملك شيئا من الدراهم والدنانير حتى يعطي الجنود، خلاص يعني دولته تنتهي. وهو نايم شاف ثعبان يطلع من عقور ويدخل من إلى ثاني، يطلع منا ويدخل منا. راح أرسل إلى بعض الخدم قال شوفوا هذا لازم تقتلوه. فقاموا فتحوا نعم، فتحوا هذا الثقب وسعوه، وإذا بالأموال تسقط تتساقط، دراهم دنانير من ذهب ومن فضة. أثار الحاكم الأولي مخلي أمواله هنا بهالمكان. وشنه اللي دلها؟ الثعبان. والثعبان إنما دل عليه بسبب دعائه بعد صلاة الليل. زين، الآن هو فرح، انتشر الخبر بأنه عماد الدين البويهي حصل على أموال كثيرة. واحد من خدم الحاكم الأولي ظن بأن عماد الدين البويهي عرف بأنه يخبئ صناديقا من الأموال. هو إجا كاد المريب أن يقول خذوني، إجا بسرعة إلى عماد الدين البويهي قال له ترى أنا ما عندي إلا 12 صندوق من الذهب بس، ترى ما خلى عندي ذاك الملك كثير. وإذا هم بعد زاد خير على خير نعم. وأمر الخياطين بأن يسوون ملابس، وأعطاهم الطعام وأعطاهم المعاش. شيء غير متوقع أبدا. هكذا الله يستجيب الدعاء أحيانا بصورة مفاجئة. اللهم فاجئنا بخيراتك. إذن الدعاء مخ العبادة، الدعاء عبادة وتركه استكبار، وله شروط، ولا ينقص من خزائن الله شيء. وأنا وأنت الناس العاديين لا نعلم متى يستجيب الله لنا. إذا أذن الله تحققت الإجابة قطعا. لو اجتمع أهل السماوات والأرض والجن والإنس على أن يمنعوا الاستجابة ما قدروا على ذلك. فكيف إذا كانت هذه الدعوة من إمام معصوم كصاحب هذه الكلمات الإمام زين العابدين صلوات الله وسلامه عليه؟ بعد هذا صاحب معاجز نعم، ولا سيما لإثبات الإمامة، لأن المعجز مثل ما تكون للنبي تكون للوصي والإمام تماما. هذا يحتاج إلى إثبات نبوته بمعجز، الإمام يحتاج إلى إثبات إمامته أيضا بالمعجز. محمد بن الحنفية رضوان الله عليه سوى حركة من أجل أن ذول اللي اتبعوه يتركون اتباعهم له. هو متأذي، يقولون لا أنت الإمام، مو علي بن الحسين إمام، مو بن أخوك، أنت الإمام، أنت أكبر نعم، أنت الإمام بعد أخيك الحسين. قالوا لهم يا جماعة مو أنا الإمام، علي بن الحسين. قالوا لا أبدا أنت الإمام. فايش سوى؟ قام بعمل تمثيل كما يقال. اتفق مع الإمام زين العابدين وهم في مكة، قال له سيدي يا ابن أخي ترى جماعة مو تاركين إمامتي وأنا أريد أثبت لهم نعم، فهلم نأتي إلى صحن الكعبة وأنا أقول لك وأنت تقول. اجتمعوا الناس كلهم وأتباع اجتمعوا وحضروا. فقام محمد بن الحنفية قائلا يا ابن أخي أنت تدعي الإمامة. هذا محمد بن الحنفية يقول أنا الإمام، ترى الإمام الحسين نعم ما أوصى، وأنا أكبر منك
لذلك أنا الإمام، أما أنت تدعي الإمامة والناس يسمعون. قال للإمام: إذا كنت أنت الإمام فهذا الحجر الأسود حكم بيننا، ادعو الله ربك حتى ينطق هذا الحجر ويقر لك بالإمامة. فتقدم محمد بن الحنفية، ورجل معادي، رجل عالم، رجل فقيه، رجل له مكانة ويحبه أمير المؤمنين أبوه صلوات الله وسلامه عليه، الناس ينظرون. تقدم محمد بن الحنفية وصلى ركعتين ودعا الله وابتهل إلى الله أن ينطق الحجر الأسود، لكن لم يكن من ذلك شيء. فتقدم الإمام زين العابدين علي بن الحسين عليه السلام ودعا الله عز وجل وقال للحجر: بالذي جعل فيك ميثاق الأنبياء وميثاق الأوصياء وميثاق الناس جميعا إلا ما نطقت وقلت من الإمام بعد الحسين. وإذا بذلك الحجر يهتز ويرتجف حتى كاد ينقلع من مكانه، وإذا بلسان عربي طلق ذلق مبين: إن الإمام والوصي من بعد الحسين هو أنت علي بن الحسين زين العابدين. وسلم على. فأقر من أقر ورجع عن إمامة محمد بن الحنفية، ولكن بعضهم لا، عنزة وإن طارت الآن، لا عنزة تطير بعد. هؤلاء بقوا معاندين. ولذا البعض يحكي على محمد بن الحنفية ويقول محمد بن الحنفية مو خوش. هذه ما أدري من وين جات مو خوش، لا هو خوش ولا عقيل بن أبي طالب هم بعد زين، ولا هم بعد موسى بن المبرقع هم بعد زين، ويطلعون لك أشخاص. نعم، المختار الثقفي مو زين. من وين أنت جايب؟ لازم أنت ترجع للعلماء، ترجع لعلماء الرجال. نعم، شوف ماذا يقولون في هؤلاء، في هذه الشخصيات. فمحمد بن الحنفية رجل صالح مؤمن مقر بإمامة الحسن ومن بعده الحسين ومن بعده علي بن الحسين، مقر ولا يعترف هو بإمامة نفسه، ينكر. فكان في توافق مع الإمام زين العابدين وليس على خلاف أبدا. نعم، ولذا كم تألم على حال ابن أخيه السجاد حينما رجع زين العابدين من كربلاء إلى المدينة. استقبله الناس ولكن الإمام خيم خارج المدينة. وسمع محمد بن الحنفية بوصول ابن أخيه ووصول أخته زينب، التفت إلى غلام له قال: لنخرج ولننظر ماذا جرى. بس وصلوا منتصف الطريق وإذا يرون أعلاما سوداء ويسمعون صراخا وحسينا. أحس قلبه بالشر، سقط، أغمي عليه. عجلوا إلى الإمام زين العابدين: أدرك عمك يكاد يموت. فعجل الإمام زين العابدين وجاء وأخذ برأس عمه وتقاطرت دموع عينيه على وجنات عمه. فتح عينيه: من؟ قال: أنا ابن أخيك علي بن الحسين. قال له: وأين أبوك؟ قل له: أنا إجيتك يا عمي يا محمد، يا محمد وحيد وشمل عزي تبدد، وعفت والدي بكربلاء لما الدايد راح
وهل يا الله ولحد. يلتفت محمد بن الحنفية يقول له احكي لي شو اللي صار؟ أنا سمعت من الناس لكن لابد أن أسمع منك. قال له سل وأنا أجيبك. قال له سمعت أخبار عنكم تدهش البال، كان البعض منها صدق باهيم الجبال. يا ابني سمعت أخبار عن أيام عاشور، كان البعض منها صدق باعيش البرور. شنو سمعت؟ يقولون صدر ابن النبي بالخيل مكسور، وحسينا بالأعوجية والشمير داسه بالنعال. وإماما يا ابن صدق صدر الشهيد الشمر داسه. قال له نعم داسه يا عمي وحز راسه. وزينب يا عمي تنظره يخمد انفاق. قال له انفطر قلبي يا بن خويا بهالاحوال، يا ابني انفطر قلبي وترك كبدي عليله. يقولوا يزيد بمجلسه دش العقيل. قال له نعم وقفت بدي وانا ذليل، وسبها وشتمها يا عمي وسب العيال. قال له هكذا أدخلوا أختنا العقيلة زينب في المجالس؟ قال بلى يا عم. ثم أخذ بيده وأوصله إلى الخيمة، جلس وياه بالخيمة يسولف وياه، هذا يبكي وهذا يبكي. ساعة وإذا محمد بن الحنفية ينظر إلى امرأة دخلت عليهما الخيمة. التفت إلى الإمام زين العابدين قال يا ابن أخي شلون يدخلون النساوين علينا؟ شلون تخلي النساوين الأجانب يدخلون علينا أنا وياك؟ قال يا عم هذه مو أجنبية، هذه أختك زينب. فقام محمد بن الحنفية قائما على قدميه يسلم على أخته، أهلا ومرحبا بأختنا الهاشمية. قالت له لا تقول زينب الهاشمية بل قل زينب المسبية. والله والأخواي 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 قتلني الهضم يا محمد، والأخواي والأخواي أنا جمر يسعر بدلالي، والأخواي والأخواي اجيتك لا ولد عندي، والأخواي عفتهم جثث برض الغاضرين، والله عفتهم جثث برض الغاضرين. كربلاء لا زلت كربا وبلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. فرج عنا يا الله وعن جميع المؤمنين والمؤمنات فرجا عاجلا. اللهم إنا نرفع يد الضراعة إليك فلا تردنا خائبين. اللهم سهل مطالبنا، اشف أمراضنا ومرضانا، يسر أمورنا، اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين.
الإخوة الحضور الكرام احفظهم فردا فردا. المؤسسون